سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفيديو جديد على قناتي وقناتكم كويسين ونضال. الفيديو ديالنا اليوم هو فيديو اللي واحد المقبلات اولا ممكن تعطيهم اولا دي كروكيت ديال الخضره اللي ممكن تعطيهم لوليداتكم يديوهم للمدرسه. كيجيو رائعين ساهلين، يعني ساهلين في التحضير ولذاذ بزاف. فخليكم معايا غادي نشوفوا. اول شيء غادي نبدا به هو بطاطا، غادي نقشرها وغادي نقطع القطع وغادي قطع كبار وغنسلقها في الماء والملح. نفس الشيء بالنسبه للكورجيت، ف غادي نقشرها حتى هي، غادي نسلقها في الماء والملح، يعني كل وحده فيهم بوحدها. ممكن تخلطوهم بجوج الا بغيتو تخلطوهم، او الا خفتو ان وليداتكم يشوفوا الكرا ما ياكلوهاش بغيتو ديروا لهم غير بطاطا ففرقوهم. ممكن ديروا الخضره وحده اخرى، يعني ديروا حتى خيزو تخلطوا كلشي ها كيجيو دي كروكيت ديال الخضره. فكيبقى لكم الاختيار. دونك انا غنقي البطاطا والكرا نسلقهم ونطلقها. هنا الكرا صافي طابت. هنا يا اما كتحكوها، شوفوا، يا اما كتحكوها اولا كتمارسوها غير بفرشات، ويا ما طحنوهاش. يعني الا طحنتوها غادي تطلق لكم الماء، غادي تولي جاريه. عليها على هذا الشكل. غادي نضيف فيها باش نقطعهم حتى نوريهم لكم. هما الورق ديال الحبق، انا غسلتهم، غادي نقطعهم رقاق جدا لانه هاد الكورجيت اولا هاد الكرا الخضراء كتمشي بزاف مع المذاق ديال الحبق. غادي نقطعو صغير، او الا ما عندكمش هكا طري تستعملوا المجفف. غادي نضيف الشوفان في نفس الوقت صحي، وفي نفس الوقت باش غيعاوننا باش هاد الكرا ديالنا تجمع. سينو ما عندكمش اولا ما بغيتوش ديروا كتضيفوا لا شابلور، شويه ديال لا شابلور باش كيتجمع لكم الخليط. غادي نسم اولا نتبل بالثوم بودغ ولا الثوم بودره، شويه ديال الخرقوم، كتروش البزار، والملح. انا غنضيف شويه ديال الهريسه، وغادي نخلط مزيان. نضيف حتى شويه ديال فرماج موزاريلا. نورمالمون غادي نديرو في الوسط، ولكن غادي نحاول نحك حتى شويه هكا باش تجينا يعني ديك العضه ديال الكرا تجينا مهلكه. درت معكم حتى واحد الوصفه ديال لي غاليت بالقرعه الخضراء وبالشوفان، هي وصفه اللي كتجي رائعه. غنخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف، رجعوا شوفوها. وهادو يعني وصفات اللي وليداتكم تياكلوهم، يعني ما كيبقاوش عارفين واش اشنو في وسط منهم، تالمون كيكونوا يعني كروستيون، كتبان لهم ديك لا شابلور من برا، فما كيبقاوش محكرين على شنو كاين داخل وغيجيو بنان. دونك ما غندخلها دابا للثلاجه، نخليها اولا المجمد نخليها واحد شويه تشد راسها ونطلقها. البطاطا نفس الشيء غادي نحكها اولا نمسوها بفرشات اولا باش ديك الاداه باش كنمسو البطاطا. انا غادي نحكها بهذا الشكل.
ونحاولوا انكم يعني تمعسوها او لا هكا تحكوها وهي سخونه وما تطحنوهاش. غنضيف فيها هي شويه ديال المعدنوس قطعته رقيق، غادي نضيف الثوم بودره، طبعا خرقوم، الملح، الزهر، شويه الهريسه كترش على حساب الدراري. غادي نضيف تحميره نضيف حتى شويه ديال الكمون وواحد شويه ديال الزعتر. وغادي نخلطها مزيان. ما يدخل الملح تكون كافيه. وهادو يعني الاشياء اللي ممكن تحضروهم هكا، تحضروا بكميه هكا كبيره وديروهم في المجمد في الكونجيلاتور. بصراحه يعني باش تبقاو كل مره خص نوجدوا لوليداتنا شي حاجه، يعني الافضل هكا يكون حويجات اللي ما تطولش، يعني ما تكونش مدتها في الكونجيلاتور، تبقى غير واحد السيمانه 15 يوم. كما شفتوا هي راه ما تحتاجش اننا ندخلوها بحال القرعه اللي كتشكل لينا بسهوله. صافي غنبدا نشكلهم دابا. هنا وجدت الفرomاج هذا ليمونطال، ممكن ديروا فرomاج احمر هكا تقطعوا القطع، وموتزاريلا. ناخذ يا تشكلوهم كيف ما بغيتو. كنوضع هكا شويه ديال الفرomاج وكنلف كما هاد الشكل. ممكن ديروهم مدورين يعني دوائر اولا خبيزات. هنا نديروهم هكا على شكل صبيعات. كنستمروا بنفس الطريقه، يعني غنوضع الفرomاج الوسط وغادي نلوي عليها بطاطا. دابا غادي نشكل الكورجيت ولا القرعه. قلت لكم هي درتها شويه في المجمد باش تخرج راسها. بنفس الطريقه غنوضع فرomاج انواع بجوج، وغادي نحاول انني هي غنديرها على شكل كرات هكا باش نخالف بينها وبين البطاطا هاد الشكل. الا كنتو من عشاق الهريسه بحالي ديروا واحد شويه. اخي طبعا نعزلوهم باش ما ياخذوهمش وليداتكم. كتشوفوا جيت دابا الخلطه اللي غادي نمرر فيها هاد لي كروكيت ديالي. فغندير البيض الدقيق وغندير لا شابلور. بالنسبه للبيض فغنسم بشويه ديال الملحه شويه ديال البزار وشويه ديال التحميره. نفس بالنسبه للدقيق، شويه ديال التحميره وشويه ديال الملح. هذا باش كتكون حتى هذيك لابوش الفوقانيه ديال يعني ديال هاد لي كروكيت كتكون منسمه. صافي كناخذ الكروكيت ديالي كنمررهم اول شيء في الدقيق ثم في البيض
وفي الاخر في لا شابلور. هنا حاولوا تمروهم مزيان في الدقيق وفي البيض وفي لا شابلور، يعني تمروهم مزيان باش ملي تسقليهم اولا ملي تدخلوهم الفرن ما يتحلوش ليكم ويخرج منهم الفرماج. نفس الشيء بالنسبه هاد الكرات ديال القرعه، نمرهم اول شيء في الدقيق. هنا من الافضل نمرهم كاملين في الدقيق عاد ندوزو البيض، لانه البيض اللي لقاتكم ويديكم فيهم بالدقيق فكيلصق. نوريكم، بغيت نعطيكم واحد لاستيس الا كنتو بغيتو ديروا هاد لي كروكيت ديالكم في الفرن، يعني بغيتو طيبوهم في الفرن ما تقليوهمش، فخذوا هاد لا شابلور وزيدوا فيها شويه ديال الزيت. هكذا باش كطيبوهم في الفرن كيجيو محمرين بحال مقليين. دونك انا خليت شي وحدين غندير لهم هاد الطريقه باش نطيبهم في الفرن. ماشي كنمرر الدقيق ثم البيض واخيرا باش نقلب. انا كيبان لكم الفرق بين هادي وهادي. وحاجه اخرى اللي بغيت نعطيكم هي كما كتشوفوا انا هنايا، يعني من بعد ما مررتهم مثلا كاملين في لا شابلور والبيض والطحين، فالا كنتو بغيتو تحتفظوا بهم في المجمد فهذه هي المرحله، يعني كتاخذهم كما هكا بعد ما كتمروهم في لا شابلور كتدخلوهم للمجمد في البلاطو ديالهم بحال هكا كيكونوا مفروقين، وكتخليهم شويه يعني حتى كيشدوا راسهم، من بعد كتجمعوهم في علبه اولا في بلاستيك خاص بالمجمد. فهنا ملي كديروا هاد يعني في هاد المرحله الاولى في المجمد باش كيشدوا راسهم، من بعد ما كيتلاصقوش لكم في البواط اولا في البلاستيك، كيبقاو مفروقين. يعني هذه طريقه باش تحتفظوا بهم. صافي من بعد ملي كتبغيوهم كتجبدوهم كتخليوهم شويه كيطلقوا، ومن بعد كتقليوهم اولا كتدخلوهم الفرن على حسب الاختيار ديالكم ولا على حسب الذوق ديالكم. اذا هذا الشكل النهائي ديال لي كروكيت ديالنا، وكنعتذر على التصوير في هذا المقطع لانه يعني كان الظلام، كنت حضرتهم نهار كنا صايمين يعني صورتهم قبل المغرب، يعني حاولت انني نقليهم او نطيبهم حتى لاخر لحظه باش هكذا ناكلوهم سخان، فكان يعني الظلام فجا هكا التصوير شويه فلو ومظلم فكنعتذر. وبالنسبه للكروكيت ديالنا فكيجيو على هذا الشكل كيجيو رائعين جدا، وكما قلت لكم فكره هكا تحضروهم للوليدات ديهم معهم في الغداء المدرسه. ممكن هكذا ترافقوهم ايضا مع الدجاج اللي كنمروا توا في لا شابلور، اولا المهم كاين واحد المجموعه ديال الوصفات ديال الدجاج اللي ممكن الوليدات ياخذوهم معهم المدرسه، غادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. فنتمنى الفكره ديال اليوم او الافكار ديال اليوم تعجبكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.